السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ الفيديو بتاع النهاردة ده يا جماعة للناس اللي عايزة تعمل مشروع من البيت ابتداء من 1000 جنيه او من 500 جنيه. تقدر ان انت تعمل المشروع ده بحاجات موجودة في البيت، تقدر ان انت تستفاد بيها وتطلع في الاخر منتج محترم جدا جدا تقدر تسوقه. وهقول لك كل التفاصيل في الفيديو ده. فلو حضرتك او حضرتك مهتمين ان انت تعمل مشروع صغير فالفيديو ده ليك، وان شاء الله في اكتر من نموذج. فاتمنى ان انتوا تعملوا لايك للفيديو وتتفرجوا على الفيديو لحد الاخر وتتابعوا القناة عشان تشوفوا الفيديوهات الجديدة والنماذج الجديدة بإذن الله. زي ما انتوا شايفين احنا بنستخدم الرول بتاع الكرتون بنفس الطريقة دي. طبعا ده خرطوم كان موجود عندي برضو. لو مش موجود عندك خرطوم زي ده ممكن تستخدم رول كرتون بيكون اضيق شوية. مفيش مشكلة. دي كلها حاجات يا جماعة موجودة وتقدر ان انت تستخدم اي بدايل لان كل ده بيتدارى يعني. تمام. بعد كده ابتدينا ان احنا جبنا علبة بلاستيك، برضو علبة قديمة خالص. طبعا العلب دي بتتباع في السوق، بتتباع التلات علب بيتباعوا ب15 جنيه، وفي منهم نوعية بتتباع التلات قطع بتتباع ب10 جنيه. يعني كل دي حاجات موجودة وكل حاجات سهلة ان شاء الله. بتجيب الفل. طبعا الفل بتلزقه بنفس الطريقة. انا حريص جدا يا جماعه ان الحاجات اللي انا هقدمها وبقدمها دلوقتي تكون كلها حاجات مش مكلفه نهائي، لان كل ده بيتدارى. تمام. ففي الاخر بتلاقي ان انت ما صرفتش اصلا اي حاجه وطلعت منتج بيتباع بفلوس. تمام. منتج محترم وحاجه بسم الله ما شاء الله. بتجيب بعد كده اي قطع قماش عندك تكون قديمه، وطبعا احنا كلنا عندنا قطع قماش قديمه في البيت، ويفضل تكون قطن او تكون صوف. تمام. وبعد كده بتبدأ تغلف بيها الشكل اللي معانا. طيب انت حتى ممكن تشتغل من غير مسدس شمع خالص. يعني الموضوع لو هو قافل معاك ما تستخدمش مسدس شمع. هتلفها بس عليها كده وتربطها بأي حاجة، لو بسلك رباط حتى، وخلاص. هي الفكرة كلها بس عشان تثبتها على الشكل، علشان بعد كده تديها طبقات وتبدأ تمسك بشكل كويس. بعد كده بتبدأ ترش المية، ودي خطوة مهمة جدا يا جماعة. ان انت ترش المية دي علشان خاطر الشكل معاك يشرب مية والاسمنت يمسك، يعني يمسك بشكل قوي جدا جدا. فمهم جدا ان انت تحط مية الاول. تمام. بعد كده جبت علبة بلاستيك. دي طبعا كوباية بلاستيك برضو موجودة. برضو حطيت عليها برضو القماش وابتديت ان انا اغلفها بالاسمنت. الاسمنت اللي انتوا شايفينه ده يا جماعة ده اسمنت صافي، يعني اسمنت ومية بس، ما فيش مضاف عليه اي حاجة تانية. تمام. وبرضه هقول لكم في الاخر هي اتكلفت قد ايه وكم كيلو اسمنت، والموضوع كله على بعضه كلام فاضي. وفي الاخر بتباع منتج غالي. يعني منتج دلوقتي لو انت شفته موجود في السوق هتلاقيه معدي ال 500 جنيه. انت هيكلفك كلام فاضي خالص. تمام. المهم بتبدأ بعد كده تدي لها تسيبها تنشف طبعا شوية، يعني 6 ساعات ولا حاجة بحيث ان هي تشمع كويس. وبتبدأ تديها كمان طبقة اسمنت صافي بدون رمل. تمام. وبتبدأ طبعا بعد كده تظبط التفاصيل بتاعة العمل بتاعتك. طبعا يا جماعة دي كلها حاجات بسيطة وكلها حاجات ضرورية ان انت تظبط التفاصيل دي. والشروحات موجودة كتير على فكرة على اليوتيوب وهنا وهنا. وممكن تلاقي واحد يقول لي طب الحاجات دي موجودة معمولة الأجانب عاملينها والكلام ده كله. أنا بعرضها عليك وبنفذها بنفسي وبقول لك المشاكل بتاعتها، وبقول لك الصح فين وتقدر تستخدم بدايل إيه، وعلى أساسه تقدر تطلع منتج محترم وتقدر تسوقه بسهولة. خصوصا إن الفترة دي اللي يعتبر الاستيراد واقف بنسبة كبيرة، وكمان لما بتيجي حاجة من بره بتيجي بأسعار مهولة. وطبعا كلكم شايفين الأسعار عاملة ازاي. فانت حاجة زي كده مش هتكلفك كتير، وفي نفس الوقت هتبيعها بسعر كويس وهتكسب انت فيها برضو. تمام. فأتمنى ان تكون برضو التعليقات تكون فيها إيجابية كده، لأن في ناس بتشتغل في الحاجات دي وبترزق. تمام. وفي ناس عايزة تعمل مشاريع صغيرة وما عندهاش رأس مال خالص. فأتمنى إن احنا نكونوا داعمين لبعض وما يكونش في بينا جو الإحباط ده، علشان خاطر ربنا يرزق الكل. تمام. بعد كده عملنا الكوباية دي أو الدلو ده وابتدينا نثبتوه بالأسمنت. طبعا الفيديو أنا شايفه سهل جدا. ده لأن ده أنا شغال في الشغل ده. فطبعا لو حضرتك شايف إن الموضوع
صعب شوية، فتكرر الفيديو مرة واتنين، او تسيب لي كومنت الحاجة اللي انت عايز تعرفها بالتفصيل. قول لي عليها وانا اشرحها لك، او ابعت لك الواتس بتاعي ونتواصلوا سوا، وانت تنفذ وانا ابقى موجود معاك اثناء التنفيذ. مفيش اي مشكلة خالص، ربنا يرزق الجميع يا رب. بعد كده طبعا بتعمل الحاجات الضرورية دي علشان خاطر ان المية هتنزل من هنا. طبعا الخرطوم اللي قدامكم ده يا جماعة بيجي مع الموتور، والوصلة اللي دخلت جوه دي برضو بتيجي مع الموتور. تمام. الموتور كله على بعضه، الموتور الصغير الحجم الصغير بتاع النموذج اللي انتوا شايفينه ده بيعمل حوالي 60 جنيه. الاسعار زادت، هتلاقيها عامل حوالي 70 جنيه. تمام. ده كل المصاريف تعتبر اللي انت بتصرفها. الحاجات التانية هقول لكم عليها دلوقتي. طيب انا عشان كانت العلبة عندي علبة قديمة وشكلها مش حلو، فدهنتها سبراي من ايه، من الداخل. انت طبعا مش لازم تعمل الخطوة دي، لان انت هتجيب مثلا علب جديدة، هتجيب مثلا 10 علب ولا حاجة، بما انك هتبدأ فبتعمل كذا نموذج علشان خاطر ان انت تقدر تسوق بشكل كويس. تمام. بعد كده اديتها وش بلاستيك، الوش اللي هو الابيض اللي احنا شايفينه ده. وبعد كده اديتها الدهانات دي. تقدر تستخدم الدهانات المائية وتقدر تستخدم الدهانات الزيت. لو استخدمت الدهانات المائية هتشطب بورنيش زجاجي. ونفس القصة ليه بقى؟ ونفس القصة في الدهانات الزيتية ليه؟ عشان خاطر لو في مية جت على الشكل من بره ما يحصلش فيه اي مشكلة. لكن الورنيش المائي لو المية جت عليه للأسف بيطوس وبشكله بيبوظ. تمام. فخدوا بالكم الدهانات المائية بتشطب بالورنيش المائي في حالة لو كان النموذج ديكور مش جاي عليه مية، مش نافورة أو شلال أو حوض سمك. لكن طبعا الورنيش الزجاجي لو جه عليه مية مفيش مشكلة. فأتمنى تكون النقطة دي برضو واضحة. ولو في أي حاجة أنا موجود معاكم، حطوا كومنت وأنا تحت أمركم. تمام. بعد كده طبعا جبت الخيط الخيش وببدأ أظبط التفاصيل بتاعة الدلو، وطبعا الحبل الصغير والحاجات دي كلها علشان تدي الشكل الطبيعي في الآخر. بعد كده الموتور اللي احنا شايفينه ده الموتور يا جماعة اللي بقول لكم عليه. الموتور ده بيكون موجود في محلات أسماك الزينة ومحلات الديكورات، وتقدر تجيبه اونلاين من على امازون او اي موقع بيع اونلاين. تمام. موجود ما فيهوش اي مشكلة. تمام. بعد كده بتبدأ تركبه بنفس الطريقة، سهل جدا. بتلاقي فيه فتحة واحدة بس اللي هي بتاعت الخارج، بتشبطها وبتلزقها مثلا بشمع ولا حاجة، وكده شكرا. بعد كده بيبدأ الشكل يشتغل معاك جميل جدا جدا، ومنتج محترم، والخامة بتاعته تمام التمام. أهم شيء إن أنت في الآخر تشطب بورنيش زجاجي بعد ما تخلص دهانات خالص. ورنيش زجاجي أو ورنيش شفاف أو بوليستر أو إيبوكسي، يعني معاك كذا اختيار أهو. علشان التشطيب في الاخر بالورنيش او بالايبوكسي او بالبوليستر بيحافظ على الشكل بشكل كبير جدا، وتقدر ان انت تغسله او تمسح، مفيش اي مشكلة بالنسبة للكلام ده كله. تمام. فكرة مشروع بسيطة جدا جدا، وتقدر ان انت تستثمر فيها. تقدر انت تعمل قطعتين 3 أو 4 وتبدأ ان انت تعرضهم، والله هيتباعوا، لان اسعار النوافير واسعار الشلالات والحاجات دي في الخيال دلوقتي. يعني اسعار عاليه جدا جدا. والشكل كله على بعضه يا جماعه ما كلفش كله على بعضه 100 جنيه، 110 كله على بعضه باسمنته بالموتور بكل حاجه. ما كلفش عليك 100 جنيه، 110 بالكتير. اتمنى يا رب يكون الفيديو بالنسبه لكم مفيد، ومستني تعليقاتكم. وبشكركم جدا جدا. سلام عليكم.